بس ما عندي شي. خطرت لي فكرة سريعة اسوي بث شوي، قمت احضر بالارجيلة وانظف المكان. لاحظت ال group امتلأ واصبح ما في مكان. هلا والله خوش تفاعل، هذه من جنبي. خل ابتدي بالبث وال group دام بي دام بي. خوش حكيت والشباب الزينة منورة. شو انا بديت ابث ولا حتى نص متابع، صار يزحفون للحلوين واللي كساستهم متهورة. يا اخي شنو هالقضية؟ طلع نيج منهم نابع، مطلع نص زرورك وتتموعين بلسانك. مو لجل تكرم عيونك انا باوع على ستيانك. قسم كل group قسم عراق موديل، ما شفت غير القوادة خاصين بالتكبيل، وهم الكل حدايق اثقلهم جيبه خالي. هذا القصف عام شامي واقطع خالي. yeah، طبعا والله انا ما غاثني غير واحد صاحبنا خطيه مسوي بث وبس اثنين متابعين يا اخي ولا تعليق، والنوبة الولد ينتظر نص ساعة. شنو هالقضية؟ Peace out.